ترفعون اسم بلادكم عالي، واهديكم هاي الاغنيه. شو؟ بس اسمعها زين، اسمعها زين اذا ابن ابوك، اسمعها زين ورد على الناس اللي يحاربوا يا عراق. ما تجاوبون؟ جرحك جرح عميق وانت مو نرغب. شو تريد منا حتى نسوي لك؟ كل شيء لا تسوي، بس فوز اليوم. انا نرجع بلدنا مثل ما كان. كنت اروح اتعشى بالفلوجه وارجع يوميا. يم الحجي. يا حبنا الاكبر نحبك اكثر. الله اكبر على اللي عاديكم، الله اكبر على اللي يقلل من شانكم، الله اكبر على اللي راد يأذيكم، الله اكبر على كل واحد راد يفرقكم، لان انتم الاصلاء مال العراق. نوقف حتى نبوسه النجمية. اذا انت حريم اليوم توفيني حتى انا اوفي بلدي. الله يساعد قلبك، الله يعينك. تحزن نفسك يا وطن كله نبنيك حتى نشوفك. ايه انت ترجعون بلدكم جنة. يا وطن كله نبنيك حتى نشوفك قطعة من جنة. يا حبنا الأكبر بنحبك أكثر. الله أكبر. الله اكبر. تريد مقطع الاخير؟ مو تبكوني تريدون المقطع الاخير. رأيت انا ربطه بيكم انا. اهم شيء هذا كان. أنا عراق حبي لك ظل باقي، من الولادة للممات ببالي، أنت الأمل والطيبة عايش بخيرك، أنت الحبيب الغالي. عبامة عبامة كل عايش بخيرك، أنت الحبيب الغالي، ما نحب غيرك يا حبنا الأكبر، نحبك أكثر. الله أكبر. شلون اشيك عليكم؟ انا اشيك على محمد. وعدنا غيرك وانت تعرف بينا، كم غالي لاجلك كم عزيز، ما عندنا غيرك. انت امان ما نعيش بدونك، ان شاء الله تعيشون ببلد. كل شو نحس ما وفينا. تريد توفي بلدك اليوم؟ مو تريد توفي بلدك؟ ارفع رايته عالية. زين؟ ارفع رايته عالية وقول له يا بلدي انا جايك. وهاي ان شاء الله الدموع دموع الفرح. ان شاء الله الله سبحانه وتعالى يرزقكم ويوفقكم ويعطيكم شرف الدفاع عن سمعة بلدكم. ربي لا تحرم العراقيين من الفرحة اليوم. ان شاء الله. ربي لا تفرح اعدائنا بينا. وذول الناس اللي حكوا عليكم البارحة اليوم لازم تدزونهم رسالة. النودي واليوم اقدامك الذهبية لازم تكون فولاذية. شيل راسك لا تبكي. نحيي العراق. شلون نحيي العراق؟ حتى نسيت شلون نحيي العراق. يلا تهيأ، يلا طلع حاي من صدرك. طلعها. عاش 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 العراق. يلا توكل بالله.